السلام عليكم ورحمة الله أعزائي الكرام. عدنا بفيديو جديد. لدينا هذا التلفاز من نوع سامسونج 32 بوصة. التلفاز يشتغل عادي لكن به مشكل كما ترون، به ازدواجية في الصورة وفي الكتابة كما ترون. إن شاء الله سأجربه على ريسيفر لكي ترى الصورة. الصورة تأتي مزدوجة كما ترون. نقوم الآن بتجريبها على الصورة مباشرة كما ترون. ازدواجية في الصورة كما ترون، ازدواجية في الصورة، صورة مزدوجة. جرب هذه القناة مثلا كما ترون. الأخير معانا في هذه الحلقة ونرجع لحضراتكم ونكمل ما تبقى. سنفتح الجهاز إن شاء الله ونجرب. أصدقائي، بعد فتح الجهاز وقطع المسارات كما هو مبين هنا أصدقائي، قمت بقطع المسارات هذه الجهة كما ترون، في هذه الجهة كما ترون. يبدو أن الصورة واضحة، لكن المشكل عند قطع هذه المسارات 8 ماذا حدث؟ عند تشغيل التلفاز لم يظهر أي شيء، لا صورة ولا أي شيء. ماذا فعلت أخواني الكرام؟ قمت بإعادة لحم هذه المسارات بعد عناء طويل بإرجاع المسارات هذه، لأنها صغيرة جدا لا تظهر بالعين المجردة كما ترون أصدقائي. بإعادتها الآن سأقوم بقطع هذه الجهة من هنا، الجهة اليسرى. الله أعلم هذه المسارات صارت من هنا كما هو متداول في اليوتيوب. تبع الطريقة ونرى إن شاء الله يبيه. كما ترون أصدقائي، قمت بقص المسارات هذه الجهة اليسرى كما ترون، من المسارات هي. والآن سأوريكم الصورة إن شاء الله. كما ترون أصدقائي، الصورة تشتغل بشكل عادي أصدقائي الكرام كما ترون. هذا هو الحل للصورة المزدوجة. وتوجد بعض البانيلات أصدقائي هنا يقومون بالتعديل هنا، بوضع مقاومات هنا، أحيانا هنا في هذه الجهة، أحيانا تكون 1 ميجا. هذه لم تصلح، جربتها لكن لم تصلح. المهم أصدقائي، المرة الأولى قطعت هذه الجهة من هنا لكن لم أفلح، وأعدت دمج المسارات إلى مكانها، ثم قطعت هذه الجهة أصدقائي الكرام، والحمد لله التلفاز يشتغل بصورة جيدة كما ترون. سأجمع التلفاز وأجربه جيدا إخواني الكرام. أصدقائي، بعد تجميع التلفاز كما ترون سنقوم بتجربه إن شاء الله. سنضعه القابس، بسم الله. كما ترون اللمبة ترمش كما ترون أصدقائي. الأرض كالعرض كما ترون أصدقائي التلفاز يشتغل بشكل طبيعي. بمناسبة يوم الأرض الفلسطيني لكم فيلم حول القضية الفلسطينية كما ترون أصدقائي، لمخرجه محمد سليم رياض هذا الأربعاء في 9. كونوا هذا وقال اللاعب الدولي السابق رابح ماجار أن مواجهة الكوتيفوار ستكون أصعب مواجهة للخضر في كان 2021. أصدقائي المشكل كما سبق وقلت مشكل في ازدواجية الصورة، وحل هذا المشكل هو قطع المسارات عن الشاشة. لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم الجديد أصدقائي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.